قال له المغني راهم يعطوني دراهم. شا قلت لي المغني؟ المغني شا قلت لي؟ اش كان يورق؟ قلت انا بلا غادي يعطينا دراهم ولا حاجة من ذاك الدينار صاحبي كي راهم. شتا هادو يصرفوا l'euro. على بالي. كان المغني حسبت انا حسبت راه غادي يعطيني دراهم يورق فيهم هاك. قال لك المغني، قال لك دينار ما بقات لها قيمة. صاحبي انا كنت بالك فيها راه تاع الزكاة راه ما يديروا عليه. Les DZ نهديكم هذا le pot de fleurs، هذا الورود اليكم لكاع المتتبعين للفيديو تاعنا. السخونه راه bon vraiment لابس عليه صفر شوية هو. ساحة الشهداء ما غاديش نروحو منا، انا والمغني غادي نهودو غير منا la prochaine fois ان شاء الله كي نجي باذن الله احيانا الله نجيو نديرو un petit tour في باب الواد كيما مداري. مسجد الجديد هو من أقدم المساجد في الجزائر العاصمة. راه مغني. بغيت نشوف شوية تاع les anchois هنا لتحت. مغني وين يروح يقعد يتصور يعاود يتصور يعاود، وأنا كيما قال لك أنشق. أروح هنا أروح صاي ما كرهتش التصوار les photos. Voilà هنا رانا عند la pêcherie. يعني بدات تدخل لي ريحة الحوت. ايه طامو تمشي من نهار صافي longtemps. هاي هات لك روحك مغني، راك retard. واه عاودي غادي نشوفو نشري les anchois عند هذا هنايا ومن بعد. ها هنا شو la pêcherie. دروك راها خير. ها؟ دروك راها خير هنايا، راها خير من اللي كانت. مازال خاصها خدمة. لا رانا نهضروا par rapport عوام فاتوا، c'est mieux. انا راني نشوف هذا يبيع غالي، تاكل عنده؟ عندك لا راني عاد نوريتك انا غادي انا ناكل عنده. هذاك ما نبغيش عليك انا، فاهم؟ انا حتى ممكن نعزك بزاف، ما نبغيش نضيع لك دراهمك. ما نبغيش نضيع لك الحلوش. ما نبغيش نضيع لك دراهمك. غنشريو على هذاك مداري عنده لا عنده déjà اصلا، لا عنده les anchois. هذا هو هنا. صاحبك هذا يعيني. لا خاطر les anchois راني داخل انا ما وكاش كاش ما فهمت. دابا نترشق انا. راني جاي tout spécialement على les anchois، ما كانش في بالي. البارح قالوا البارح كانت l'anchois. ايوا. البارح كانت la sardine. Dommage. Les anchois. الله يعطيكم الصحة. الله يحفظك صحيح، بارك الله فيك. ايا كي نديرو دروك؟ عادي نولوا من عندهم. نولوا منا؟ واه. هذيك مش خدامة اللي كانت والو. واش هنا؟ هذيك البلاصة ما عمدو تما راهم يديروا المدورة؟ لا صايده في c'est trop tard دروك قبيلة تكون عينك تبيض تروح. شوفوا بالك هادو عندهم les anchois. خطرة اللي فاتت، ماشي خطرة اللي فاتت، صافي متى نهار اللي كنت مع اختها، صافي واحد 8 mois ولا جيت ديت عليهم. Oui الصيف اللي فات اللي كنت انا، من قعدت هنا presque قعدت une semaine هنا، كنت وحدي هنا، ديت معايا 5 bols تاع les anchois. كي جيت كان عمي هنايا تاع نسلمو عليه رشيد عمي تاع la Suisse، وثاني كي يبغي الحوت ويبغي تعرف كي عجبوه، ما على بالكم c'est fait maison، فاهم، خدمو vraiment شابين، ما ماشي مالحين بزاف، انا ما بغيهمش مالحين يكونوا vraiment مالحين بزاف، فهمت. انا je pense pas نلقى، mais غير هذاك اللي عنده. شوفوا هذا هنا، ايه هذاك اللي مدار فيه هو اللي عنده. السلام عليكم. Les anchois ما كاش. هادو كاع كيفاش مرقده واجدة؟ واه روح عنده، اسمه عنده. شكون هذا؟ لا ما عندهاش ملاح، ما عندهاش ملاح. شوف بالك كتزيد تشوف الداخل بالك. تاع الداخل مكتوب عنده. Oui تاع en face. هذا اللي en face. تاع صحيت، بارك الله فيك. قال لي اللي كنا عنده هو اللي غير هو اللي يخدمهم مرقدين les anchois. قال لي شوف عند هذا اللي en face هنا. À la recherche des anchois. هذا jamais شريت عليه انا اللي en face ديال كاين واحد يبيع هنا. ها وراها هذه. amiral والحوت، راك فاهم، راكم والفين معايا دروك، صاي راكم حاب ما ناكلش الخروف، انا ما تاكل خروف. السمكة هذه نشوفوا.